تعرفون اذا شعب العراقي يفوت ما حد يوقف قباله، ما حد يوقف قباله. تعرفون الجمعة يكسر التابوت، دار اولاده يبراله، دار اولاده يبراله. احسبوا حسابكم كل جمعة نتعنى، ودار الطاحة دار الطاحة ومربع اريدنا، كيف اشرب المج بوقت زين الماي، وبوقت اللي يشح من قصته ترسلنا. كافي كافي ابن الصريفة يلم حطب بالعيد، وابن القصر للمرجوحة يتعنى. محتاجين اخو، محتاجين اخو مو بالحكم مغرور، وعيون الشعب لو طاح يبجنة. ما نرضى برئيس اول ما نحكي وياه يقلك منطقتكم شيعة لو سنة. محتاج اللي يطيح قبال منا نخاف، مو احتاجه وبلندن اشوفنا. اي تعرفونه اذا شعب العراق يفوت ما حد يوقف قباله، تعرفونه الجمعة يكسر التابوت، دار اولاده يبرايله، عراق ومن يشد الحيل ينطر على العدو سجين، شمس تطرد حرام الليل كافي وصلت لحدها. عراق ولو انت نخونه يبدي الوطن بعيونه، مو كافي تظلمونه ثورة الجمعة موعدها، ابكي الفزعة جبل طبعه عايلهم يطق ضلعه، جمعة ساحة التحرير شعبنا يسحق الظالم. بنار صدورنا نشيم الكراسي السود، طفح غيظ الزلم والصبر سد بابه، بعد مو مال نسكت صيح يا بغداد، الراعي اللي يغفى تاخذ حقه الذيابه، ما عوف التظاهر لمن حق يعود، عند رجال منها تخاف الطلابه، وقت ايامنا وعوزت عمر سنين، وفرها الدم كرسي الحكم واحزابه، ولدها وفزعتنا ولبستنا شبان، ونهد الكون اذا صاحت ام عصابه. اي بعد كافي نقدم للسيوف رقاب، ما نحمل بعد عيله، اي بعد كافي ملينا ذبح وارهاب، لمسنا النوب يا ويله، اي ثورة ساحة التحرير شعبنا رايد التغيير، الباقي الشعب وين يطير، الجمعة نكسر جناحه، كافو بعد ملينا يضحكون البواجينا، كراسي تاجرت فينا نموت وهي مرتاحة، بعد كافي على الدافي نموت والهم الصافي، شعبنا الجمعة كله يزور ما نسكت بعد كافي، اي شعبنا الجمعة كله يزور ما نسكت بعد كافي. البث الشبكي والتوزيع حيدر هاجر، حيدر هاجر. هو تظاهر على الموت، علم شايل وكل شعب ترميني، ونعم الفوضوي ومعاد بن معدان، وشروق التعب ينزف من سنيني، بصراوي وجنوبي واصل من ميزان، بماي الهور عجنة ومنصر الطيني، وعمال اشتغل والشمس عشرة وياي، من تطلع لحد ما تغيب تشويني. انا ابن الجبن كل جمعة البس موت، صدري والجبن اكبر عناويني، الشرطة والجنود اخواني انت منين؟ ساكت عالسوالف لا تحجيني. نص ساعة نص ساعة وعلي من نهد ما تبقون، بس مذهب علي ظل واقف بعيني. بعد كافي على الدافي نموت لهم الصافي، شعبنا الجمعة كله يزور ما نسكت بعد كافي. اي شعبنا الجمعة كله يزور ما نسكت بعد كافي. التوزيع والبث الشبكي الخادم حيدر هاجر. حيدر هاجر.